السلام عليكم. كتعرفوا علينا ديما الخدمه، ماكينة الخدمه. دابا 9:30، شارجينا هاد الماكينة 60 على 40، وشارجينا واحد الماكينة هالو اللي ان شاء الله غادي نمشيو غدا ان شاء الله لوجده على الساعة 4 صباحا ان شاء الله. والله يدخل على مولاها باركم مسعود ان شاء الله، وغادي ندير لهم formation ان شاء الله، وغنمونطيو لهم ماكينه، وان شاء الله كلشي غتلقاو عندنا في la page ديالنا ان شاء الله. السلام عليكم، وحنا اليوم باقي متواجدين في مدينة وجده. الساعة دابا 7:30، وجينا عند خونا اسامة عبو اللي غنمونطيو له ماكينة هالو، بعد ما مونطينا خونا يونس ماكينة ديال جاكار 60 على 40. وان شاء الله غنمونطيو مع خونا اسامة هذه الماكينة هالو، وغادي نديروا ليه formation وغنقادوا ليه الامور. والله يدخل عليه هذه الماكينة بالصحة والسلامة ان شاء الله، ويا ربي يرزقو البركة فيها. واللي احتاج شي حاجة من جاك ستور يتصل بنا على الرقم التالي، ومرحبا بجميع. معنا هي الماكينة ديال هالو اللي جبنا مدينة وجده السي اسامه. الحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير، لا في ال formation لا في المونتاج ديال الماكينه، استقبلونا احسن استقبال، اللهم لك الحمد والله يكثر خيرهم. المهم داز ال formation بخير وعلى خير، وفهمنا السي اسامة كل شيء، اللهم لك الحمد. وخليو كلمة السي اسامة يقول لنا شنو هو كاين. السلام عليكم. الحمد لله داك الشيء داز كما كنا متوقعين، احسن تعامل، احسن السي ياسين عطانا الخاطر باش دوزنا في ال formation. كنشكرو على حسن التعامل تاعو والخاطر اللي عطانا، وكنشكرو شركة جاك ستور. شكرا خويا.